نسيت شيء؟ يلا بسم الله. الو. مرحبا. الو. مرحبا. اهلين. عباس الموجود؟ اهلين. عباس الموجود؟ اي اي، مين بده اياه؟ قولي له حسين. ايوه، مين حسين؟ قولي له من طرف نادر. مين نادر؟ يا اختي بدك تعملي معي تحقيق؟ قولي لي بدك تعطيني اياه اعطيني اياه، ما بدك تعطيني اياه قولي لي حلي. ايه تفضل. واحد. الو. مرحبا حبيبي. اهلين. الله يرضى عليك اخي، في إلنا معك 100 ليرة. ايه. بتعرفها تبع شو ولا ما بتعرفها؟ ايه. ال 100 ليرة حق لترين البنزين، ال 100 ليرة حق لترين البنزين اللي حرقنا لك فيهم المحل، بكره ببعث لك الصغير تعطيه اياهم. ان شاء الله طلعين باولادك. لا لا، بكره ببعث لك الولد تعطيه 100 ورقة حق البنزينات اللي حرقنا لك في المحل. انتاك اخته.